السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم بغيت نشارك معكم حلوة العيد. عجينة على شكل صابلي بدون بيض، سهلة واقتصادية، كتخرج كمية كبيرة. غنحتاجو فيها كاس ديال الزيت، وكاس ديال السنيدة، وكاس الحليب، وغنحتاجو فرماجة، وغنحتاجو 250 غرام ديال الزبدة، وقبصة الملح، 2 خمارات، 3 الفانيات، والدقيق. عندي كيلو هنا، وغنشوف الدقيق اللي غادي يدخل ليا في العجينه، ما خصهاش تكون قاصحه. وتبعوا معايا المراحل، راها سهله واقتصاديه ان شاء الله تعجبكم. بسم الله على بركه الله. غنقسموا الزبده مربعات صغار. الزبده خاصها تكون في حراره المطبخ، ما خصهاش تكون قاصحه بزاف. غنقطعوها قطع صغار. الزبده غديروا اي نوعيه بغيتو، نقطعوها مربعات صغار باش تجينا ساهله ملي نبغوا ندخلوها في عناصر اخرى. غنستمر نقطعوها كامله، كتقطع لينا قطع صغار. نقطعو حتى الفرماجه. هاد الحلوه كتكون بدون بيض، اللي ما كيبغيش البيض ممكن يدير هذه حلوه بحال صافي تماما. عجينه صافي تماما، غير ما فيهاش البيض. كنبقاو ندخلو، كاينه القبصه تاع الملح حتى هي هنا، كندخلو هاد السنيده مع الزبده، نبقاو ندلكو فيها مزيان، نبقاو مستمرين كندلكو فيها مزيان حتى تطلق لينا الزبده وتولي على شكل بوماد. غنبقاو مستمرين حتى نطلقوها مزيان. دابا حسينا بها، دخلت السنيده انسجمت مع الزبده. دابا غنضيفوا الفاني كلهم بثلاثه. ونبقاو كنخلطو مزيان. محدنا نخلطوها مزيان، كتنسجم وكتحسي بها ولات لينه بين يديك، والحراره ديال الايد حتى هي كتذوبها. وكنبداو نضيفو الزيت بشوي بشوي، كنضيفوش كله في مره واحده، وحنا كنخلطو حتى ندخلو داك الزيت مع الزبده مزيان. ونبقاو مستمرين كنضيفو بشوي بشوي، ما كنضيفوش دفعه واحده. بحال طريقه الصابلي تماما. صافي كنزيدو نضيفو الكميه اللي بقات ديال الزيت كلها. وكنبقاو نخلطو.
تحتاج تدلكيها مزيان بين يديك، خاصها تذوب وتنسجم مزيان. هذا هو سر النجاح ديالها. ما نخلوش الحبيبات ديال الزبده يبقاو باش ما يخسروش لينا العجينه ملي نبغوا نسرحوها بالمدلاك ان شاء الله. دابا غنبداو نضيفو الحليب حتى هو نضيفوه بشوي بشوي ونبقاو نخلطو. الا تبعتوا المراحل البنات راها كتجي ناجحه وتجي ساهله، كتشدش وقت بزاف، تخرج كميه كبيره. حلوه العيد خرجي فيها اي شكل بغيتي. حنا كندخلو نضيفو الحليب مره ونبقاو كندخلو فيه مع تنحسو به دخل مع بعضياتو، ما يبقاش يبان لينا الحليب، يولي تبان لينا كلشي منسجم. بقاو مستمرين كندخلو الحليب. تنكملو الحليب يدخل مع الزبده. دابا غنضيفو واحد الكميه ديال الدقيق، ما نضيفوش كلشي. غنضيف الخمارات ونبقى نخلط مزيان. نبقاو ندخلو الدقيق مع الزبده. نبقاو مستمرين هكذا حتى نكملو سميتو. ما ندخلوش الدقيق كامل حتى نشوفو على حساب الدقيق، الا كان كيشرب مخصهاش تكون قاصحه تماما بحال عجينه الصابلي. العجينه كتبقى رطبه. كنزيدو الدقيق كتهز ما بين 800 و 900 غرام، كيف نقولوا كيلو. كيلو كنديرو كيشات منه ضروري شات منه، خصني نبقى ندخل هكا بالاصابع ديالي تتنسجم. نبقى مستمرين حتى نحصلوا على عجينه رطبه. العجينه من بعد ما جمعتها دخلتها قسمتها 3 كرات، دخلتها للثلاجه. دابا خرجتها غنبدا نخدمها. قسمتها انا على 3 كرات. غادي نهز الكره الاولى نخدمها ونرجع الاخر للثلاجه. غندير واحد البلاستيكه باش تساعدنا باش ما تلصقش لينا على سطح العمل. انا حلوه الصابلي كلها كندير لها بهذه الطريقه. كنبقاو نسرحوها، ما نرققوهاش بزاف بحال الصابلي، نخلوها شويه.
السمك ديالها مخصوش يكون رقيق، مخصوش يكون غليظ بزاف. كنتمنى يكون يبان لكم مزيان، تكون الصوره واضحه. نديرها بين بلاستيكه باش ما تلصقش ليا. بقاو مستمرين كنقادو فيها حتى تسرح لينا واحد السمك اللي بغينا، وغنبداو نقطعو فيها. دابا سرحتها وغنبدا نقطعها. غنقطع بهذا الشكل، وكاين عندي هذا الشكل اخر. الشكل اللي عندكم تقدروا تقطعوه به. غندير انا 3 اشكال. صافي كنستمروا كنقطعوا. كتجي على هذا الشكل، ما كتكونش غليظه بزاف وما تكونش رقيقه بزاف، وغنرتبوها في الطاوه ونستمروا على هذا الشكل كامل. دابا غندوز ندير الشكل الاخر. نبقى مستمره كنكملهم. هاد الشكل البنات غادي نزينو بالسنيده. غنديرها ندير لها الوجه ديالها في السنيده اللي غنحطها في الطاوه. غنبقى مستمره كنصايب فيهم حتى نكملهم. نتوما بغيتو ديروا نكهات، مثلا بغيتو تقسموهم وديروا كل شكل فيه نكهه، بحال نكهه الحامض الناطه. انا اكتفيت بالفاني، كنهزها وكنغطسها في السنيده. وكل شكل غتزينوه بالشكل اللي بغيتو. كتبقاو مستمرين، كتخرج لكم واحد الكميه لا باس بها. ممكن تزينوا باش ما بغيتو داكشي اللي عندكم موجود في الدار، وتغيروا النكهه. كيجيو النكهات مختلفين وكيجيو الاشكال مختلفين. وهكذا تنكملوها كامله. نبقاو مستمرين وندير الشكل الثالث ان شاء الله تا هو. هادو هما الاشكال اللي خرجوا لي البنات. خرجت هاد الشكل 3 الاشكال مختلفه وزينتهم على هاد الطريقه. كنتمنى يعجبوكم. هاد الشكل اوفال اللي غطستو في السنيده لصقتهم بالشكلاط ودوزت لهم الشكلاط على الوجه ديالهم. درت لهم هاد الوريده
وهذا الشكل الاخر تا هو لصقته بالشوكولات وغطست ليه النصف ديالو في الشوكولات. هاد الفرماجه حتى هي لصقتها بالشوكولات وغطست لها الطرف ديالها وزينتها بالباستا باش يجوا مختلفين. نتوما زينوا باش ما بغيتو، داكشي اللي عندكم موجود في الدار زينوا به. هذه هي الطريقه. وانا باش نكثر عليكم مكونات بزاف درت غير داكشي اللي بسيط باش ما يكونوش كتار باش تجي اقتصاديه. كنتمنى تعجبكم، راه ساهله البنات وكتخرج تبارك الله ما شاء الله كتخرج. نتمنى يعجبكم هاد الشكل اللي درت وهاد الطريقه اللي درت. وإلا عجبكم الفيديو ديروا اللايك وديروا اشتراك، ومرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله نقدم لكم الجديد.